السلام عليكم لافامي، معكم ياسين خضير فيديو جديد. كنتمنى نهاركم يكون داز بخير وعلى خير. بما انه الفيديو الاول وصل ل 200 لايك و 4000 فيو. اليوم غنديرو بارت شو ديال كيفاش تطلعوا لي زابوني ديالكم بطريقه سهله بزاف. والابليكاسيون اللي غنخدموا بها اليوم هي هيك توب. كما كتشوفوا ها هي الابليكاسيون هيك توب. كندخلوا لهيك توب بحال هكا، كنأكسبتيو. اول حاجه الدراري كديروها هي كتدخلوا بلو كونت ديالكم لوفيسيال. غير كتدخلوا كتعاودوا تخرجوا باش تدخلوا بلو فو كونت اللي غتجمعوا به النقاط كيما لابليكاسيون الاولى. دابا غندخلوا بلو كونت وغتشوفوا كيما كتشوفوا انا دابا درت لو فو كونت اللي غنجمع به لي بوين. بالنسبه للناس اللي يلاه غيخدموا بها اول مره كيما قلت لكم خصكم تدخلوا بالكونت ديالكم اوفيسيال، عاد تخرجوا منه وتدخلوا بالفو كونت باش تجمعوا لي بوين. كيما كتشوفوا غندير كونيكسيون. فوالا كيما كتشوفوا هو لو كونت دخل. من بعد كندير نيكست، كندير اوكي، كنتسنى واحد شويه. كما كتشوفوا ها هو لو كونت دخل. كيقولوا لكم ديروا ريفيرال كود. الريفيرال كود ضروري ديروها الدراري، غنحطوا لكم حتى هو في الوصف. كديروا كونفيرمي. ملي كديروا هاد الريفيرال كود كيعطيوكم 250 نقطه باش تبداو. من بعد كديروا كونتيني. فوالا كما كتشوفوا ها هو لو كونت دخل. كما كتشوفوا ها هو لو كونت دخل. اول حاجه الدراري كتمشيو لهنايا، هذه اللي في الجنب اللي على اليمين، كتوركوا على هاد 30 كيعطيكم 30 نقطه. هذه كيعطيوها لكم كل 24 ساعه. دابا غندوزو للطريقه كيفاش تجمعوا لي بوين. كيفاش تجمعوا لي بوين ساهله بحال لابليكاسيون الاولى اللي شرحت لكم. كديروا ابوني، كل ابوني درتيها كيعطوك 10 النقط. كما كتشوفوا كدير ابوني وكترجع، كدير ابوني وكترجع. فوالا كما كتشوفوا هما لي بوين غيبداو يتزادوا. كاش عندي 310 هي 330. غنكمل ندير هاد الناس ابوني كاملين وغنرجع لكم. كيف ما كتشوفوا من بعد ما ساليت ال 40 كونط كيعطوك 40 كونط دير ليهم ابوني. كل كونط درتي ليه ابوني ليه 10 لي بوين. كما كتشوفوا ملي كتسالي كيقول لك تستنى ساعه كيما لابليكاسيون الاولى. ليطاب الثانيه باش تجمعوا لي بوين هي كتوركوا على هاد الديامون هادي اللي الوسط، كتوركوا على الاولى كدير لي لايك. لي لايك تا هما ساهلين، كتورك على هاد القلب، كتمشي كدير لايك وكترجع. كتزادك 4 نقاط، كدير قلب وكترجع. المهم انا غنسالي هاد الدراري وغنوريكم الطريقه كيفاش ترونسفيريو لي بوين. و كما كتشوفوا ملي كتساليو من لي لايك و لي زابوني ملي كتجمعوا النقط كما كتشوفوا انا وصلت دابا 850 نقطه. كتمشيو لهاد 3 الشرطات اللي في الجنب على اليسار، كتمشيو لهاد كارما 915 كارما، كتوركوا عليها. من بعد كتوركوا على اشانج تو كريستال كيعطيوكم 91 نقطه كما كتشوفوا. ملي كديروا هادشي كامل كتمشيو لهاد كريستال ترانسفير. من بعد كتكتبوا السميه ديال لو كونت ديالكم لوفيسيال. كما كتشوفوا انا نكتب دابا السميه ديال لو كونت ديالي. فوالا الدراري كتكتبوا شحال جمعتو ديال لي بوين. من بعد كديروا ساند. فوالا كما شفتوا ملي صيفط انا لي بوين دابا كنمشي كنهبط للسيتينغ، كنورك على الاولى لوغ اوت، كنخرج من لو كونت. كما كتشوف كنخرج من لو كونت وكندخل لو كونت ديالي الاول لوفيسيال. قبل ما ندخل لو كونت ديالي اوفيسيال واحد الملاحظه، خليكم معنا حتى الاخر ديال الفيديو. غنوريكم الطريقه كيفاش تشارجيو لابليكاسيون حيت ما كايناش في بلاي ستور. وواحد الملاحظه اخرى هي انه ملي كتبغي تجمع لي بوين خاص لو كونت اللي غتجمع به لي بوين تكون داخل به الانستغرام وتدخل به لابليكاسيون. فهمتوا؟ المهم دابا مالينا غنخرجوا من هذا لو كونت، غندخل لو كونت ديالي اوفيسيال. فوالا غندخل ليه هنايا. كيف ما كتشوفوا انا دخلت لو كونت ديالي اوفيسيال. غنوريك على نيكست اوكي. كما كتشوفوا هما لي بوين وصلوني.
ها هما لي بوان، عندي 760 نقطة. من بعد الدراري ملي كتدخلوا لو كونط ديالكم اوفيسيال، حاجه وحده اللي كديروها هي هاد اللي مكتوبه فيها هنا واحد، كتمشيو كتوركو على ديك العلامه اللي حداها، كتوركو عليها كتولي 10 دقائق. كتمشيو لهنايا كتختاروا منين بغيتو يجيوكم لي زابوني، واش فرنسا الانجليز. انا غنهبط لهنا الاغاب، من بعد غندير اونطري فو 299 وغندير اونطري بحال هكا. هادي الطريقه الدراري كما كتشوفوا. ها هو لو كونط ديالي طلع هنايا، غيطلع 10 دقائق. من بعد ما دوز 10 دقائق غنوريكم شحال تزادني ديال لي زابوني. كما كتشوفوا هانتوما عندنا شحال، عندنا 4981. هانتوما غتشوفوا شحال غيتزادنا ديال لي زابوني. كما كتشوفوا من بعد ما سالات 10 دقائق، ها هي سالات. غندخلوا للانستغرام كما كتشوفوا كتعدنا 4981. انا غنأكتواليزي قدامكم كما كتشوفوا 5016، يعني تزاد تقريبا، نقولوا تقريبا شي كدا 40 ابوني. كما كتشوفوا هما، كما كتشوفوا لا فامي لي زابوني باقيين كيتزادوا. فوالا. اللي ما فهمش شي حاجه يدوز عندي الانستغرام نشرح ليه اي حاجه ما فهمهاش. ها هو الانستغرام ديالي كما كتشوفوا. واللي بغى اي شرح شي ابليكاسيون ولا شي حاجه يحط لي السميه ديالها في الكومونتير، و صافي هادشي اللي كاين.